حبايبي الحلوين عاملين ايه؟ اهلا بيكم. لو اول مره بتشوفوني انا دعاء ودي قناتي. النهارده بقى يا جماعه هنعمل الكنافه. رمضان يعني كنافه، ما يحلاش رمضان غير بالكنافه. كنافتنا النهارده عاملينها بالكريمه، حشوه مظبوطه جدا وطعمها خطير. الكريمه او القشطه الكدابه، بس كل اللي هياكلها هيقولك لا دي قشطه بلدي 100%. مستحيل يقول انها قشطه كدابه. طعمها غني جدا وحلوه جدا جدا جدا. بصي قوام الكنافه بتاعنا خطير ازاي، والحشوه كمان تحفه جدا. هقولك كل التريكات اللي هتخليها تنجح معاكي وتبقى باللون الجميل ده والمتماسكه كده بالشكل ده زي ما انت شايفه، وهتبقى معاكي احلى من المحلات 100 مره. يلا بقى نصلي ونسلم على سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام، ونشوف المقادير والطريقة بتاعة وصفتنا النهاردة. هبدأ أول حاجة بالشربات. علشان يبرد معايا هحط كوبايتين من السكر، عليهم كوباية من المية، يعني السكر ضعف المية، علشان الشربات بتاع الكنافة بيبقى تقيل بارد. ما بقلبش السكر خالص وما باجيش ناحيته. اول ما بيدوب السكر وتبدا كده الميه بتاعتي تغلي، اروح نازله بنص ليمونه عصراها واسيبه 10 دقايق بالظبط على البوتاجاز يغلي، وبعد كده بطفي عليه واسيبه يبرد براحته. بعد كده بقى الكنافه بتاعتي، هنا عندي نص كيلو من الكنافه، بكون زي ما انت شايفه كده مفرزاه قبلها بيوم في الفريزر، وبطلعه بقى وابدا بقى في ان انا اكسر الكنافه بتاعتي بالشكل ده. كده بتبقى سهله معايا اكتر من ان انا ابقى اشتغل بالكنافه الفريش. كده بتبقى اسهل بكتير جدا في الشغل بيها. وابدا بقى في ان انا اكسرها زي ما انت شايفه كده. وممكن تسهلي على نفسك وتعمليها في الكبه كمان، بتبقى كويسه جدا جدا. افضل بقى اعمل فيها كده لحد ما تبقى معايا بالشكل ده. بصي بقت زي كانها بودر ازاي. كده بقى تمام. احط عليها بقى معلقتين كبار من السكر البودر. السكر البودر ده بقى بيخلي لي لون الكنافه موحد زي ما شفتيه معايا كده في اول الفيديو. بتاخد بقى اللون الذهبي الحلو ده عشان السكر هو اللي بيديها اللون ده. بعد كده بقى كوبايه حلوه كده من السمنه، ويفضل كمان لو سمنه بلدي، وانزل بيها بقى على الكنافه، وابدا بقى اغلف الكنافه بتاعتي بالسمنه كده كويس واقلبها بحيث ان السمنه تكون مغلفه كل الكنافه بتاعتي. خدي بالك من التركات دي لان كل دي عوامل بتخلي الكنافه بتاعتك تنجح معاكي. بعد كده بقى بجيب الصينيه بتاعتي، صينيه كده متوسطه، وابدا بقى ادهنها بالسمنه كويس من كل الاتجاهات، واتاكد اني دهنتها كويس جدا عشان الكنافه بتاعتي لما اجي اقلبها تتقلب معايا بكل سهوله وما تلزقش في الصينيه بتاعتي. بصوا كده دهنتها كويس جدا من الجناب ومن تحت بعد كده بقى هبدأ احط الكنافة بتاعتي. هقسم الكنافة على جزئين، نصين يعني. هاخد النص الاولاني واحطه في الصينية. التركة بقى المهمة جدا عشان الكنافة بتاعتك تبقى ناجحة ومظبوطة، ان انا اكبسها كويس قوي بالشكل ده. افضل بقى ادوس عليها كويس قوي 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 كده، واضغط عليها كويس بحيث انها تبقى الطبقة اللي تحت دي مكبوسة كويس جدا. ممكن تجيبي صينية مقاس اصغر وتضغطي بيها بحيث انك انت تكبسي الطبقة وتبقى بالشكل ده زي ما انت شايفة. بس كده بسيب النص ده بقى كده على جنب، وبعمل الحشوة بتاعتي اللي هحشي بيها الكنافة. الحشوة بقى عبارة عن كوباية لبن كبيرة، ومعلقتين كبار من الكريم شانتيه البودر، ومعلقة كبيرة من النشا. هجيب بقى الحلة بتاعتي اللي هحطها على البوتاجاز وانزل فيها بكوباية اللبن، وكمان معلقتين الكريم شانتيه بيدوها كده قوام وطعم حلو جدا جدا، ومعلقة النشا. وابدا بقى في ان انا اقلب الخليط ده كده على البارد علشان النشا اتاكد انه داب معايا كويس عشان ما يتكتلش معايا لما ارجع احط المقدار ده على النار. بعد ما النشا داب كويس كده اروح رافعه بقى الحله بتاعتي على البوتاجاز، وابدا بقى ايدي فيها ما تسيبهاش واقلب فيها على نار هاديه. لو انت عايزه بقى تديها طعم حلو كده زي القشطه البلدي، لو ممكن تجيبي علبه من علب القشطه الجاهزه دي وتفضيها على المقدار بتاعك، هتديها طعم حلو قوي. او ممكن كمان كوبايه، قصدي نص كوبايه من كريمه الطهي، هتديها طعم برضو غني وحلو جدا جدا. ممكن تكتفي زي ما انا عملت كده، وصدقيني طعمها حلو جدا. الكريم شانتيه بيديها طعم حلو قوي قوي قوي. اول ما بقى بتغلي معايا زي ما شفتيها كده وقوامها يتقل، باخدها وهي سخنه من على البوتاجاز على طبقه الكنافه اللي انا عملتها الاولانيه اللي كبستها بالشكل ده. احط بقى الكريمه بتاعتي عليها وهي سخنه، ما تقلقيش جدا يعني، وهي سخنه عادي جدا انك تحطيها بالشكل ده وتسويها كده. بس تحاولي انك انت ما تبعدي عن الاطراف زي ما انت شايفه معايا كده.
وبعد كده تحطي بقى النص التاني من الكنافة بتاعك بالشكل ده من فوق. وهنا بقى ما ينفعش ان انا اكبس الكنافة بتاعتي عشان القشطة ما تخرجش مني، فما ينفعش ادوس او اضغط جامد على الكنافة. اهم حاجة اتأكد ان انا غطيت القشطة تماما بالكنافة كويس جدا، وان ما فيش القشطة بتاعتي ما بقتش باينة خالص. ابدأ بقى الم الطبقة اللي تحت مع اللي فوق من الجناب زي ما انت شايفة معايا كده، بحيث ان انا يعني الحمهم مع بعض كده زي ما انت شايفة معايا. وبعد كده بقى بالراحة خالص ابدأ ايه اطبطب عليها كده بالراحة، وعشان كلها تبقى موحدة كده وتبقى تندمج مع بعضها زي ما انت شايفة معايا كده. واتأكد ان كله اتساوى كده فوق وتحت وبقى شكلها حلو. بعد كده بقى هدخلها الفرن على درجة حرارة متوسطة طبعا لغاية ما تاخد اللون الذهبي الحلو ده زي ما انت شايفة. وبعد كده بسقيها بقى بالشربات بعد ما بيكون بارد معايا. الكنافة بتكون سخنة والشربات بيكون بارد. زي ما انت شايفة قوام الشربات معايا بقى تقيل وحلو جدا. الشربات هو اللي بيخلي الكنافة بتاعتي متماسكة. لو انا الشربات بتاعي خفيف الكنافة بتاعتي هتتفرفت مني ومش هتبقى ماسكة نفسها، فعشان كده لازم الشربات بتاعي يبقى تقيل. بعد ما بسقيها كده بروح قلباها على الناحية التانية، ودي خطوة مهمة جدا علشان الشربات كمان يبقى في الطبقة اللي فوق وفي الطبقة اللي تحت، ويبقى الكنافة بتاعتي متماسكة وكويسة وما تتفرفتش مني خالص. بصي اتقلبت معايا بمنتهى السهولة علشان انا دهنة الصينية بتاعتي كويس، فاتقلبت معايا بالشكل ده. بصي بقى لونها من تحت ومن فوق لون جميل وذهبي وحلو جدا ازاي. وابدا بقى ارجع اسقيها تاني كده من فوق. اسقي لغايه ما تكتفي معايا الكنافه بتاخد الشربات بتاعها، والزياده بيفضل في الصينيه بعد كده ممكن تصفيه. المهم ان انت تسقيها حلو جدا عشان ما تتفتفتش منك وتبقى قوامها متماسك وحلو جدا. وبس كده. بعد كده بقى بنغطيها شوية كده ونسيبها لما تبرد وتهدى. ما بقطعهاش وهي سخنة، ولما تبرد بقى وتهدى خالص كده من الحرارة بقطعها بقى التقطيعة، بتقطعيها التقطيعة اللي انت عايزاها. بصي بقى لما باجي اطلعها متماسكة جدا ازاي، والقشطة باينة كده فيها وشكلها تحفة ازاي، خطيرة. بصي القشطه بجد تحفه جدا، او الكريمه او القشطه الكدابه سميها زي ما تسميها، هي بجد طعمها حلو جدا جدا جدا. وصدقيني لو عملتيها مش هتقولي ان دي نشا ولبن وكريم شانتيه، هتقولي لا دي قشطه بلدي 100%، لان بجد طعمها غني وحلو جدا. وزي ما قلت لك لو عايزه تخليها غنيه اكتر تضيفي لها الاضافات اللي قلت لك عليها. بصي متماسكه وتحفه تحفه، جربوها وصدقوني انا واثقه ان شاء الله انها هتعجبكم جدا. يلا بقى لايك وشير وسبسكرايب وفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد من وصفاتي على القناة. ولو عايزين اي وصفة قولولي في التعليقات ان شاء الله هعملها لكم، وهستنى تعليقاتكم وتطبيقاتكم لان بجد رأيكم بيهمني جدا وبيفرق معايا جدا جدا. ويلا بقى باي باي، ونتقابل في فيديوهات جاية كتير بعض ان شاء الله. باي باي يا حبايبي.